سعادتكم سعادتكم يا يثبب نرخال. سعادتكم يا يثبب نرخال. سعادتكم زي الله الغفار عما ساكنني ويغيار. سعادتكم يا يثبب نرخال. سعادتكم زي الله الغفار عما ساكنني ويغيار. في سيما منوس ويوجر ذر مسكين ذوي هرشن ذو الجار ذو النيدي سمحان ذوي حداجر. يا رزمة وما ربي في التاويل غار خر ذايني غاثف من هذي غايف غراما. سعادتكم يا يثبب نرخال. سعادتكم زي الله الغفار عما ساكنني ويغيار. في الصفاح مرات تجار وغايد جير يزن هذا يا ربي مرة ويخواني عزة. الخير نوام ذرع صار ذر ميزانا قد غاوم خمني غترقم ربي السعد نوام. سعادتكم يا يثبب نرخال. سعادتكم زي الله الغفار عما ساكنني ويغيار. أمرندان مرعيودة ثورة أسقر قوبم تفقد انت نجن وديس نبوت سميحة. السعد والني السلفن رفراحة خوما سامسرم أذواني ذراجع مغارا ربي دنغي خرقا. سعادتكم يا يثبب نرخال. سعادتكم زي الله الغفار عما ساكنني ويغيار. تفكم ذق نحبس ذي معضان ذوني غريب زمن ذي والصورة واري زمان ذوي زي قدواني سغوان. اتناذ الصفات خي والسما ربي ذنب العدنان. سعد ومخرخاري ذا يومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام أكنو يحفظ صدى ربي مرة ويترجن نهارا مرة ويترجن أورارا نغ ذي العرسة إنترجن مرة هي ظرف راحة إن شاء الله، لأن فرحة اليتامى ظرف راحة الأرامل تهمنا جميعا إن شاء الله تعالى. نهار هذه جنها ضمقرا أتصغى الله سبحانه وتعالى لأن نصفر ذي سودان، لذلك إن شاء الله تعالى سنغي مرة ترجم الجمعية حق اليتيم والضعيف المفاجأة ثانية إن شاء الله. نشين أقنغ ذي وسط من المفاجأة إن شاء الله وتشمتنغ يمينا يتوغى تزريم دي فيديو تعيش معاناة تمقرانين أواني واريز الناس يموثن يجاز خمسة يجيرن. للأسف توغى نزرم مرة يعني أبسط حاجة وغاس تجي توغى رداغي وغاس يجي حنجة بل توغى مسكينة أتي يتوغى ذا ستيش. ولكن نهار أنظر أتيني ما يقين أتي سحنجاني نيغ بورصاني توغا تقيت الدات ما يقيم ثقيم ذي سعاد. لذلك نهارا أقد تراجيق إن شاء الله نشكى رئيس جمعية حق اليتيم والضعيف ذا المستشار إن شاء الله السي حكيم الهرموم أتي يحفظ صدى ربي نتراجع إن شاء الله أن نستقبل ذي ثدثة وتشمثنغ يمينا روح نغاس الإخوان المنخرطين إذا يسدل الجمعية حق اليتيم والضعيف حنجدي سينز قمشاني تغادي تصدق غادا نيتتي النجاة وتشمثنغ يمينا أرد غات الحق إن شاء الله تبع الثكينغ مرة الخطوات إن شاء الله. إذا أحبابي الكرام ما مشت ورا ذي فيديو يكيدي مباشرة إن شاء الله قوان الإخوان ما مشت نتورا مرة إذا إن شاء الله قوان غاو تشمثنغ يمينا حنجاء الديسين ويمينا إن شاء
شاء الله مازال السين ماني غطاح ان شاء الله قسما بالذي رفع السماوات والارض مازال وزرين يجن حاشث يعني سبحان الله. تبعت كاين غير الخطوات ما مشت ورا دي فيديو الاخوان ما شاء الله قاكوان ان شاء الله نفسي وراك الاخ عثمان السي عثمان اش يحفظ سيدي ربي ماني تقعد غتسعتا ماني تيوض ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خويا محمد نشكاريش نشين قنغا المباشر غتسعت قنقوا تشبث يمينا غابلينسا قنغني ان شاء الله غاسي قوانا ان شاء الله تبعث كاين فيديو شات زامنين ان شاء الله. بارك الله فيك السي عثمان غاش يحفظ سيدي ربي العالمين الله يسلكم بخير ان شاء الله. اذا احبابي الكرام كاين يحفظ سيدي ربي نهار غادي هذا مقرا ان شاء الله ان جاو تشمثنا تبعت كاين خطوه لان انزل الاخوان خمي غيوضن ان شاء الله خمين دغاتاس ان شاء الله وتشمثنا ان شاء الله تبعت كاين ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم. شنو هي ما تجي مليح؟ وجدت؟ الحمد لله الفرج ان شاء الله نهار ذا نهار نفرح طبقات ان شاء الله بسم الله. على سلامتكم. شتش مليح صافي كلشي موجود؟ بسم الله. هانو يحكي قرب الامينات ها هو موجود الحمد لله. يلا بسم الله يلا ان شاء الله يلا بسم الله. زيد زيد. اذا احبابي الكرام الحمد لله يوضن ما مش نتورى دي فيديو ان شاء الله تعالى الاخوان قيوضن غا مجد سقان غا الاخت يمينة ان شاء الله. الاخت يمينة ستودع المعاناة ستودع المأساة. الحمد لله الفضل لله تعالى وحده ثم منكم ايها الطيبون المحسنون ان تصدر بالزوم يقبر ان شاء الله مره وني يجي نفوس الناس ديال الجمعيه المباركه ان شاء الله تعالى باذن الله. اذا ما مشت وراه من الاخوان قد تدفن غا الاخت يمينة ما شاء الله ان يحفظ سيدي ربي العالمين ما شاء الله. الاخت يمينة ما مشت وراه فاح الحمد لله اللهم بارك الحمد لله. اذا انفع خطوه مره ان شاء الله احبابي الكرام. زيد يمين زيد تفضل بسم الله تفضل. مراد اللي استاذ متسيها روح ما يعزم السيها بسم الله. نهار هذا مقران ان شاء الله خويا محمد انا من يعجب الحاله مش من عاق فنن ان شاء الله مي غادي غا محمد قيترش محمد من عاق فنن ان شاء الله كيدير ان شاء الله. احبابي الكرام الخو انتقل غا ومثل مراد هذا سي قاب بالبركه ان شاء الله. السي مراد اش يحفظ سيدي ربي العالمين السنه غير قد قواتيو اني ما مشتو في الاخت يمينة مطاح ملا ماني تيوضم ان شاء الله تعالى. السي مراد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السي محمد يمينة نهارا مشتو ورا كيج نفرح طم الطاس وبالنسبه ان شاء الله شينا قنقعد قنقبريد رجاء غير ان شاء الله. اذا شكرا السي مراد اش يحفظ سيدي ربي العالمين تهلا دايسن ان شاء الله حنجا التوضم سالما غانما ان شاء الله غير فرحت نهار ضم قران. احبابي الكرام كي يحفظ سيدي ربي رجاء ثاني غير خو ان تقبل وتشمتنا يمينة باذن الله وجدت في فرحت قرانت. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الاخت يمينة في ود ان شاء الله تعالى يلهث اكين غمار ان شاء الله هذا سنجي لي استقبالي الصباح هذا سنعوض شويه السعاده ان شاء الله انت سيدي بالزن غيقبر الزوم يقبر. اذا اقد في ود وتشمثنا يمينة اتنستقبل مره اذن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله دوم يقابل البركة يمينة هات الدات النم ها يلا هذا سنجي الاستقبال ان شاء الله وانت تسيدي رب العالمين اديري نهار نفرح التيمغا يلا بسم الله. تفخس حنجاني تفخس ميست تفخس أقمل مفتاح أعظم في الدعث النم ثوثفل في غزاز
من دم ديني الطيبون أصحاب القلوب الطيبة إن شاء الله. رقم هذا الدليل من السجن أنت سيد ربي أن يقبل زي الطيبون إن شاء الله تعالى. الثاني تدير فرحت والتراجش إن شاء الله تعالى. إذا سار هذه تدات واحد ما مش تغسل نشينا تقيم دي برا نسلم تدات من بعد النظام. يلا إذا ابتدى المفاجأة يتوغى إذا كاين يعني المحسنين ذا المنخرطين ديال الجمعية إن شاء الله جمعية حق اليتيم والضعيف ربما قاش مصدمة السنة غير تصدمت يعني زي ما انايا ومازال تزاد عاد شان نغني إن شاء الله. لذلك إن شاء الله خصها دي منير ما مش تحسي لك غفنم فح خطاسي فح خدوان ويخلي خلق الدعم شنو تو ترويخ سبحان الله توات مني خد النبي وتوات لغت مني شوت مني خا تبارك الله هذيك باختصار بيسرخات من وترويخ وخد سخوخه في كحه ما صنوي الدعم خلق شنو ثلاثه تدحي سي ربي العالمين مره ودي سي قرشام ودي سي عاوني تدحي سي ربي العالمين الوالد ان شاء الله رحمه امين ان شاء الله. اذا جا نكمل نهار نفرح نكمل احبابي الكرام كيس نكمل ان شاء الله. يا الاقمه مشينا الاستقبال يعني مريض غامره شون وجي شاني الجن اقم ذانيتتي يعني غاتسغن كلشي ان شاء الله. تفضل اكيد ان شاء الله الخو نقعد انا نبدا سيربيوت نبدا سيربيوت حجار مزيان ازميت ان شاء الله تعالى. ربي العالمين بقرب كل اختصار بيسرخ ان شاء الله هذه لهم غدا عيخ ان شاء الله تكابير الميزان الحسنات مره ودي سي عاوننا مره ودي سي قرشه. الخو الاخت يمينه تبعنا يلا الاخت يمينه خو انظامين ديني سنج ان شاء الله اقم غامضه هذه ندوت شقه داني تاتي مش انا ندوت يلا قاعد أقم تتدث مثلا يميننا مسكينة سي ربي صفاحي شم ثاني تتي ذبيت النعاس النم خاص أمشي أنا ذبيت النعاس النم ماني وزارة الصمد لأن أيثمان وميزيد يعني جينا ميج الحماية الحياة النمام تكمل وهذا بفضل الله سبحانه وتعالى. ثم زي مر وذا ميفشي نفوس الجنام الحماية رازي تصمد النم رازي مشى رازي كوش إن شاء الله. وقنزار من يجي المفاجأة تبع ثاني أحبابي الكرام مازال عادين شان حوايج أكني وصفرح. تفضل ثقة دربيت النم كيما كتعطي الجنوب ولا كتعطي غير شوي خمس غير الثاض ولا كيوتلو شي الثاض غير شوي يلا انزات كوزين الأحضار بما العالمين مرة ويدي يعاونوني يجمعني يوجد الاختصار بيسرخة هذه كم بمشي نشد على تدع ندخل كل الجنة هذه سنمور ثمار يا ربي يمين ونمشي جنب فريق يا حمابي الوالدين نصل يا حمابي من موحد ونصدق نسلم عليك اختصار بيسرخة صافي يميننا يا دورو راح دو وصال راح اقم ربيت ما شاء الله اقم ذا تصل الشم ذا مجلس قانت الآية اقم ذا تصل ان شاء الله يشتن ذا كني دي سمثنت هي كنت يعني هي كنت ذا يزن غاس نربيت سودي يشتن قامة كنيت ان شاء الله ذاني تاتي فذربيت نطاون نسيم ننزرخ عاديها
نتارون يعني حنجان ثاني تاتي اني السيم نقيت الزاتي اربيت نم مرس خوي شاني شتان نخلقت ان شاء الله تارد مزري لكن وتتوب صدى ربي العالمين لان انت يشمي ياسقن يدي سخان مره الطيبون المحسنين أكنو يحفظ صدى ربي العالمين ممش يتسلوم فام غاتا صرف راحت صدى ربي العالمين إكنو غيصفاحا يغيجن وراو النومر بدا فرحا أخاهم يسمع صدى ربي إكشوضن دي سنانين زقبرين يا ربي يمين إذا يلا كيدير إذا ميخرقن سكوشينز احبابي الكرام ما مش تسلم ان الاخت يمينه مسكينه ما مش تسلم ما مش تغا تظلم تغا واسي تغا غاش 15 تغنجاين ولا غاس تجين وكملت يعني تغا غاس خطاوين شويه من المبزري تغا تكافس الحمد لله ماشي خويا فاجر ربي الحمد لله الحمد لله يعني المبزري ساكن عرفت لي سال حلوه كيفاش التبرد الحمد لله قاديني وذنني ثني تمام تتصل بخصني عفا احبابي الكرام نقاس كوزيناس كومبلي حوايج نسمر ولله الحمد يلا كوار انزانها الخو من مهم تبعيد ومقاخشه تبعيد اقم ثلاث الدوش ماني غدو تشارن تارونم ماني غا مهم الدوش مش دي تعاود تغا وغاسبو ثواث يقب مرة يش ما لم تغطي تتخافي تغطي تتخافي ما ساوينو ما دوتش حمرين لين مرتق على يبقى يسبي بطاقة تقدر كواسير نبداو خطوة ورجع فطر يعقلي دوتش ما ساوينو يعني المبزر الساسلين وخيمنو يعني الفضل لله سبحانه وتعالى إذا قعد قمنا نغير حوايج يلا وصال يلا بسم الله لا سيدي ربي الحمد لله أحبابي الكرام كنو يحفظ صدى ربي العالمين هذا ويقابل البركة إن شاء الله رخو ثدات سودي نزريت ثدات نزريت سنج إنما رخوث قمانغ يجن حاشد تبع الثانغ إن شاء الله يلا تبعنا يلا يمين الخو أنزا من دم يقي من ده أقمم شنا سيري دائفة السنوينات مهم ينوجيون أقموا الصالون الأخت يمينة صالوني تحب تمرة مغارين صالوني دي جنزري مرة يوذن ديس نزري غاسيري لنتا يجن صالوني الصباح الكوشي إن شاء الله لذلك ضوات صالون إذا مخرقا ضوات صالون إذا مقين المحسنين الطيبون أن يحفظ صدى ربي ديس نقابي البركة إن شاء الله الحمد لله سيدي ربي الحمد لله تمنيه سيدي ربي العالمين الحمد لله تمنيه مرة ودي يعامر مرة يصفح طاوينو يصفح سيدي ربي مني سيدي ربي العالمين اني اغتصاب بسرخه وتوغن ويخبو منيا وتنويخ كاعطه بتاع خايب انا نشعشق لا غالب سيدي سيرك خشا لا وينو خايب نصعبو يا رب المبسل ويخايب نوار المبسل مش يا رب سيدي تاخاك يا الجمعيه سي جابي بس ان شاء الله يعاوني ان شاء الله وخايب يا حمام بس استحملني جدا كيف اول الجبل وخو انا بويا نتناو في خايف ما يسردن الحمد لله الفضل لله ثم زي الطيبون المحسنين ان يحفظ صدى ربي احبابي الكرام رفرح تيتقم رفرحت طام قرانت رفرح توجي من دوم غيني غيج نفرحت والله العلي العظيم نكر دمعه فغت نكر دمعه فغت دمعه يجن الدمعه فغت واسم شحال الحسنات احبابي الكرام نشيني ان شاء الله مغنقيم نتساربا العائلات غنلقى الله سبحانه وتعالى وجودا غيسبدن باذن الله ما دام في قلوبنا رحمه ما دام في قلوبنا صدق ما دام في قلوبنا حب الوطن ما دام في قلوبنا حب المساكين والفقراء والايتام والارامل والمطلقات اذا كان هذا هو الهدف فنحن مستمرون بإذن الله سبحانه وتعالى ولا نغادر الدنيا إلا ونحن يعني نقل بصمان إن شاء الله تركنا وراءنا بصمات إذا رخويا يقيم الغيش حاجة تشن أحبابي الكرام ثاني تمشتوا تسقى ولله الحمد غاسيش نتسقى نغني أشمي يحفظ صدى ربي شتابا ثداثا تعجبان غمارا تمنى زي صدى ربي كني ويجازاه أكني يحفظ الله سبحانه وتعالى إذا ثداث نزريت مرة الحمد لله رخويا لكن نكيجو غيمي أنظر مادين شان حاشد موادين شان أنو يرى نعرف إن شاء الله يلا تبعثنا غير أحبابي الكرام يقيم آخر لقاء أقولش مثلا يمينه أحبابي الكرام
النهاية وض انتصد رب العالمين الزوم يقبر مرة إن شاء الله، هذه يقبر مرة زي المؤمنين إن شاء الله. أمو يتجا يعني من غنيني يمسرمن ما رايه الشاني الجنيد كيس مرة الدونش، لذلك وتشمثن غش من ودع نشين قانو شمث الداث شعب بالجنس ان شاء الله. امين ان شاء الله. بالجنس ان شاء الله. نسني لفاح الطاس نسني لثلوث الطاس، لكن ونقابو امني وها لابد هذا نسيوضيج المفاجاه ان شاء الله. احبابي الكرام تبت كيدي شويه يخفنم تدات قد عجبان زريطث، لكن ذيني يجن مبلغ مالي يزيدس الزيس تعيش نيغا الزيس المشروع المهم داقر الناس يزيدس قاش مستعد اتحسد المبلغ. احبابي الكرام المبلغ المالي اذا يزيدني الاخت ما مش تسنم يعني ثديج قوس اثاثمغ ما مش تسنم ان كل حاله من داس غاية زيدن مثلا الاخت فاطمه زي سروان زيدت 15 مليون سعدوت، الاخت ثينة مجلس قناه سميره زي طارقه زيدت 10 مليون، ثم تحانت ثم المشروع مكوريش تنظر رزق الناس. الاخت يمينات زيدت 39 مليون زيدت 39 مليون إيسي زيدن نبرا ثدات الناس ولله الحمد 40 مليون فرنك 40 مليون فرنك شوي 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 هذا شوي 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 تبديك في المتكشير مني شوي شوي هذا شغل ولله الحمد. الرزق رزقها والفضل فضل الله سبحانه وتعالى، ثم زي المحسنين مرة. نهار جمعية حق اليتيم والضعيف ثقارون ان شاء الله تعالى قار فرحت نقيت مغاطة يعني ربما اكبر فرحة زي مرة وتجيب من دوم غير اكثر نش لان العدد يسي زايد ولله الحمد. لكن من تقيم التواحم نشين ذا المواطنين مرة ذا الجالية خارجي وين خارجي يعني البلاد من المغرب استجب الناس مرة في وقت معدودة فاح الحمد لله تغزرين تشانس تشار ماريز الناس ما شاء الله. يعني بعض النوذان ان يحفظ سيدي ربي زيد شانت مغاثه وانت زي فارسي تغاديني عاود بعض النوذان عاود زيد شار ماريز الناس تغيموتن رميت زرينا مني وخصمي كنشا احبابي الكرام ورميت زرينا مني وسنا البو ايوا شي من دسان لا دي جيسن تشانسن والله يعني من دوم غير اسنت السود مداز جيب لي فالسنيه وذانا لان ما يمي زريني جيسن تشانسن زريني داني زيد زاسن اضوين ادقنا ثني يعني المجهود جبار حنجار النثنية ادعاون الجسم تشانسن لكن يحفظ سيدي ربي السيور غطاس غطاس. لذلك ان شاء الله شهر ماريز الناس في حمار ربي العالمين جاوا الناس باذن الله 13 مليون و750 صحابي يعني تشار نتمغاث مساكين ان يحفظ سيدي ربي العالمين اقوياء ابطال جاوا الناس تحيد 40,000 ما شاء الله طاون تشانس وهذا سبب. اما المحسنين الجميع المحسنين ان يحفظ سيدي ربي قبر غتوغ لابد تذكر بعض النوذان اني وذكر هذا يسامحن لان والله شا السنغيس من شوا السنغ يتقسى يوزد جيف لان خاوض غطاز لكنه يحفظ سيدي ربي قدافه يدور وذوم يتقسبوا الحال. اذا بعض النيوذان يدغداني يدغيدغداني تتي لان ذي ندينا اذا رطوكم كوريجن ماني سيجمع عيني يحفظ سيدي ربي العالمين ذوم يقابل بالبركه. كاين محمد الداودي غادي يحفظ سيدي ربي سكيد 6000 المهم 6 مليون و400 و788 6 مليون و400 يديسك محمد الداودي ثينوا سيدي ربي العالمين. الاخوات زي اليمان انت يحفظ سيدي ربي سكنتايد 4350 اورو انت نوا سيدي ربي العالمين. اما الاخت صباح البطله اتينوا سيدي ربي العالمين
سكد 2500 يورو. اما الاخ مصطفى زي هولندا المنخرط الرسمي كاين غير بدا ديال الجمعيه حق اليتيم والضعيف انت يحفظ سيدي ربي العالمين مره الاخوات الاخوان 7700 و450 7700 و450 مورو غادي يحفظ سيدي ربي اني وديدا غادي يسمحن اكني ويقار ربي يعني ذي الجنة الفردوس الأعلى إن شاء الله تعالى. أحبكم في الله تغكيهم ومثوم بعماد محمد الرئيس الجمعية حق اليتيم والضعيف ثم أواني يعني قذا بعض النوذان إن شاء الله تعالى أتسود الرسائل إن شاء الله. أحبكم في الله وتشمثنا أشمل وداع نجيش ذي ثدات ان شاء الله. نتمني غم السعاده تمني غم زنهاره وتزرد بو شان حاش تعفن ديال الحياه النم وتتواريز النم دعاكيس الدعاء سيدي ربي اتمرقان ديال الجنه. الحمد لله ونتمنى سيدي ربي العالمين هذا نغيق التفاوت ذي مواطننا ذي باش نشي ان شاء الله انساهم ذي التنميه انساهم لكل شيء ان شاء الله. حنجا خمي غنغادر الدنيا تيري البلاد قادس البصمات ويكذ أجمر كيان يودان أجل الفقراء الأيتام الأرامل ما استطعنا لأن ونزمرت التليودان مرة ولكن ما استطعنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لا يشكر الله سبحانه وتعالى. لذلك إن شاء الله تعالى نشكر التص أبطال إديوسين زي مجلس قان زي فارسي تردني تتيا السيداء يسد من طرف يعني وين مجلس قان فاميليا ماريزنز والسيداء رنتدو معود خو عاد يزد من طرف مجلس قان فاميليا انتمغاث يعني الأسرة جميعا. أنت يحفظ سيدي ربي العالمين أبطال إينا يغجل المجموعة النية الجروبا إن شاء الله ذي سنر خطاروان تشانت فارسيت إن شاء الله. الكلمة الأخ عبد الرزاق. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتجمع يتم خيفية مثل خمار إني ديال الجمعية مار حق اليتيم والضعيف نتشكر نيجن الشكر ضم قران نقاركم الله يجازيكم بخير تبدم كنتش مثل خيامينات تبدم كيحنا كيف مثل احنا جانا مش بالدم كيس ان شاء الله يكون يبدا رب العالمين يوم القيامه. نتشكر السي محمد رئيس الجمعيه نتشكر يتسمى الشكر ضم قران ان شاء الله باذن الله تعالى يتسمى نقارهم الله يجازيكم بخير جميعا. نتشكر مثلا شهر الخباح صوم مزيان صوم كران اني دي ارض الوطن اني خارج ارض الوطن نتشكى هي مثلا خذي الخارج المحسنين مره اني جروب باسكورشي غادي اني دي اورليا غوليمان غادي اني دي هولندا غادي اني دي بلجيكا غادي اني دي اسبانيا نتشكركم يجي الشكر ذم كران مره صوم مزيان صوم كران راس مغاث راس وعياز مره اني يساهم دي الصدقيه نكارككم كان ان شاء الله كان نشين تبرات كان الصيوديت ان شاء الله حاليا ديال النظام. لا يجازيكم بخير المحسنين عاوديك يساهمن لا من قريب ولا من بعيد نتشكاية مثلا خمار راس كلشي صوم مزيان اش يحفظ رب العالمين رب العالمين يجن الجزاء ذا سبحان بارك الله فيك الله يحفظكم يحفظ رب العالمين جميعا مره نشينوا مع الرسول الى البلاء. اش يحفظ سيدي رب العالمين تشكر كنو ذم زواق الحضور نوم اقول تشمتهم الكلمة من دن غثيني يعني الإخوة نشمار. أول حاجة نتشكى الجمعية حق اليتيم والضعيف الحمد لله. يعني كاين تاسيس الدعاء يعني كيعاونوا شماتنا زعما جزاهم الله. ما نحن إلا الأسباب ونبقيش نحبس إن شاء الله ونصلح رب العالمين. زومين جميل. الحمد لله وشماتنا الأمانة نسيوداست. نتشكايت من خيني دي عاون جروبا ديني كيعاون دا مرة ومن يدو ماني غادي يخلف ربي العالمين خلف الجميع هذيكم يخلص ربي العالمين سرخيا ونتمنى ان شاء الله واش ما نخص سنه تري مليح ان شاء الله. من يدو ماني والسلام عليكم. شي يحفظ سيدي ربي العالمين عقبه حالات اخرى شي كنخدم ان شاء الله تعالى باذن الله. لكن يقيمج الاسد من الاسود ان شاء الله. دين بعض النوذات تخص غير ندير ولكن ما تخصن شي يسمعون دين نيج الاسد من الاسود ان شاء الله. لابد أسينيخ شكرا أيها البطل رنتي إيراد دور ذي الخار ضام قران وهو السي أحمد غادي يحفظ سيدي ربي الكلمة السي أحمد بإذن الله سبحانه وتعالى.
واخا السي احمد غير شويه سمي جا كنتي تصمد ويزمربو هذه السور، ولكن اكني يحفظ سيدي ربي قاغز جزاك الله خيرا، لانه بطل من الابطال نرخار، بطل وتشكا الاخوان المنخرطين مره واذا نتي يحظى ان شاء الله وتشكا غير الوالدين ولا بابا قداني تتي يحظى كيدي تشكا ومره تشكا ويحضني منايا وتشكاغ واذا يتعاون نسبارتاجي تشكاغ وني خان غيقان ديال الغيب كلام طيب وتشكاغ كذلك وني يقان اور ويحري قعران، لذلك ما يمثل تشكاغ لان تويا نغد الحسنات بدون من تماذي سنت. السلام عليكم، استودعكم الله، السلام عليكم. تشكاغ الاعضاء نتوغ وندي داكشا تشكاغتن لانهم جنود طيبون أين يحفظ صدر واتتو أحبابي الكرام الجنود أن يحفظ صدر ربي العالمين. السي مراد الهربال أتي يحفظ صدر ربي السي مراد هربال، ثم السي زهير بلا حدود أثيني وصدر ربي لأن نثنيين تغطية مرة رائعة. السلام عليكم. فرحت كم مرة نفحكي ولله الحمد. أخو الشينان وياه